واخيرا اتجرأت وعملت درمابين لنفسي في البيت، وطلعت سهل خالص وطلعت نتيجة تحفة جدا. هنتكلم عن كل ده النهارده، عن فوائد الدرمابين، عن طريقة استخدامها، وهعمل لكم سيشن كاملة على نفسي ان شاء الله. السلام عليكم، معاكم منى صبري، دكتوره صيدلانيه، وبعمل لكم فيديوهات كتيره عن البشره والشعر والصحه العامه. ما تنسوش لو انت اول مره تشوفوني تدوسوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس كمان عشان يوصلكم كل جديد من القناه اول باول. ما تنسوش كمان تدوسوا على زر اللايك علشان الفيديو يوصل لاكبر قدر من الناس ويستفادوا هم كمان. ويلا نبدا بسرعه فيديو اليوم عن الدرمابين. الدرمابين زي ما انتم شايفين دي النسخه الاحدث والمتطوره عن الديرما رولر. انا اتكلمت كتير جدا قبل كده عن الديرما رولر وعن فوائدها، وعمل عنها فيديوهات كتيره، وكانت هي كده ترند لفتره كبيره قوي. بعد كده طلع الاحدث منها شويه اللي هي الديرمابين. كل الفكرة ان هي بيكون فيها سنون صغيرة بتعمل تحفيز لانتاج الكولاجين في البشرة، بتعمل زي تعمير صغيرة خالص كده، انت مش بتبقي شايفاها بس البشرة بتحس بيها، فبتحفز ان هي تعوض التعوير اللي حاصلة دي وتطلع كولاجين جديد. والطريقة دي احنا بنقدر نستخدمها في حاجات كتيرة قوي، في اثر حب الشباب، في النضارة، في المسام الواسعة والحفر اللي مكلفة بنات كتير نتيجتها تحفة في المسام. تستخدم كمان في الشعر لتنبيت الفراغات لما استخدمها مثلا مع اي امبولات للشعر. تستخدم كمان في الجسم لاي اثار قديمه لجروح او حروق، او في الاسترتش ماركس كمان. كل دي استخداماتها زي استخدامات الديرما رولر بس النتائج اضعاف. طبعا هي الفتره اللي فاتت انا ما كنت بصراحه خايفه قوي من استخدامها في البيت، واللي متابعني عارف ده، رغم ان هي مش غلط استخدامها في البيت او مسموح بيها عادي وبتتباع ان البنات يستخدموها في البيت. بس يمكن انا كان ليا تجربه مخيفه شويه معاها. انا لما عملتها في عياده مرتين، كانت طبعا الدكتور اللي بتعمل لي بالليفل عالي بسنون عمقها كبير، فعلشان كده كانت بتطلع دم بشكل كبير جدا ومهول. فده كان مخوفني ان انا ايه ده، هستخدمها ازاي في البيت كده واتحمل الالم ده واتحمل ان انا اطلع لنفسي الدم ده ازاي؟ لا يعني مش هقدر اعمل ده. وفعلا كان بنات كتير تاخد رايي اقول لهم لا انا خايفه بصراحه، يعني رغم ان بنات كتير بتجربها، بس فعلا لما لقيت ناس كتير وبقت تجربها وناس كتير وبقت منتشره في البيت وبنات كتير طلبوا مني ان اجربها على نفسي الاول، قلت بقى اضحي واجرب وجبتها. وفعلا طلعت سهله جدا في الاستخدام، بسيطه. انت مش لازم تعملي زي الدكتور ما بيعمل في العياده، احنا بنبدا بدرجات قليله زي ما هتفهموا، هشرح لكم كل الدرجات وكل حاجه واعملها لنفسي ومن غير ما اروح للدكتور، وتديني نتيجه حلوه. وفعلا من 3 جلسات بتعمل فرق رائع في النضاره، وبتبتدي كمان يبان الفرق في المسام الواسعه، وكل ما تكملي عليها كل ما تجيبي نتيجه احسن معاكي. بصوا، اول حاجه انا هوريكم دلوقتي اجزاء الجهاز وبنحتاج ايه في الجلسه قبل وبعد واثناء وكل حاجه. بعد كده هحط المخدر على وشي واغسل وشي وارجع لكم تاني. بصوا بقى يا بنات، انا في البدايه حبيت اوريكم تفاصيل الجهاز، كل الحاجات اللي احنا نحتاجها قبل الجلسة واثناء الجلسة وبعدها، عشان لما نيجي نشتغل عمل تبقوا فاهمين كل حاجة وماشيين معايا بالخطوات. بعد ما اوريكم هنا كل التفاصيل هنشتغل العمل ان شاء الله. اول حاجة ده شكل الجهاز، انا جايبة براند او ماركة اسمها دكتور بن. هي بيكون فيها زي موديلات كتيرة، زي اي حاجة في الدنيا في منها موديلات بيفرقوا يعني بين بعض في مثلا مادة الصنع بتاعة الديرمابين نفسها، الهيكل بتاعها اذا كان معدن ولا بلاستيك يستحمل او لا. وفي بقى فروقات تانية مثلا زي السرعات، في فروقات في انها تشتغل لوحدها كده من غير مثلا ما ابقى انا يعني موصلاها بفيشه، وفي لا لازم يتوصل بفيشه. انا بصراحه اخترت النوع ده كان انسب حاجه ليا، يعني بالنسبه لسعره. ده بيشتغل بالطريقتين، ممكن انت تشغلي عادي وهو في الكهرباء ومعاه هو الباور بتاعه وكل حاجه، وممكن تشحنيه عادي وترجعي تشتغلي بيه لوحده. وده كان انسب بالنسبه لي بصراحه، حتى قلت عشان لما اجي اطلع اعمل فيديو اعرف استخدمه لكم بسهوله بدون ما اكون متحكمه بالسلك او كده. ده سعره في حدود تقريبا ما بين 900 ل 1000. اسمه A1W. A1 ده اسم الموديل، و W يعني وايرلس، يعني بيشتغل عادي بدون ما يكون متوصل بالكهرباء. في منه زيه A1 بس اقل منه، مش فاكره A1 ايه كده، ده اللي بيكون بالفيشه لو حد مش فارق معاه الموضوع ده. طبعا ده بيقل في السعر مثلا 200 جنيه ولا حاجه. بصوا مبدئيا ده كده المكونات اللي بتيجي في العلبه بتاعته زي ما اتفقنا. هو ده النوع اللي انا جايباه، السلك، الكابل بتاعه والقلم، وبيجي معاه سنين مقاس 12. تمام. هي السنون ليها مقاسات، المتوسط والمناسب للاستخدام في البيت هو 12. 12 ده بيكون عدد السنون اللي جوه. في 36 ده اعلى،
لما تبقي متمكنه بقى قوي فيها، او الثيرابيست بيستخدموها والدكاتره وكده. واقل من 12 بصراحه مش هيكون ليهم فعاليه قوي، فهو 12 انا شايفاه مناسب كنضاره وكده. لكن الحفر العميقه والحاجات الاقوى بتحتاج اللي هو مثلا 36. ده زي ما قلنا ما ينفعش ابتدي بيه انا. لا لو انا متمكنه جدا ممكن، او ممكن الثيرابيست يستخدموه عادي مفيش اي مشكله. عايزه اوريكم برضو المكونات بتاعه الجهاز نفسه. السن ده بيجي بنركبه هنا كده في الجهاز بالشكل ده. ودي كلها بقى المقاسات بتاعه الدرمابين. دي ميزه الدرمابين ان هي بجهاز واحد اقدر اشتغل في كل الاماكن. اقدر اشتغل تحت العين، بص ده الزيرو، اقدر اشتغل تحت العين بالربع، ممكن اشتغل للوش بالنص، تمام. 75 واحد. ممكن بقى ازود للناس المختصة لما بيجوا يعالجوا الحفر العميقة والمسام الواسعة، ممكن يوصلوا لحد 1.5 و2 و3. وللجسم كمان بيستخدموها في الاسترتش ماركس. فكل المقاسات دي اقدر استخدمها. وممكن كمان للشعر، انا بصراحة الفترة الجاية بفكر كمان اجيب امبولات للشعر واستخدمها ليها. فدي كلها المقاسات اللي بتكون موجودة فيها. ده زرار الباور بتاعها. يعني انا لما باجي اشتغل عادي بتحرك، حتى وانا شغاله عادي ببتدي اتحكم في المقاس اللي انا عايزاه. وده زرار الباور، بدوس عليه كده ثانيتين تشتغل اهي. اشتغلت عشان انا شحناها تمام من غير سلك عادي اللون الاخضر ده. وزرار الباور ده نفسه ممكن من خلاله ازود في السرعات. يعني انا ممكن كده كل ما ادوس تاني بزود تاني. بس انا بصراحه لسه مش شايفه نفسي ولا شايفه ان حد في البيت في داعي او في حاجه ان هو يزود السرعات. انا بشغلها على اول سرعه عادي جدا كفايه بالنسبه لي. مش محتاجه ان انا اتهور واعمل اكتر من كده، لان انا لسه بعمل لنفسي ولسه برضو بتعلم ولسه في البدايه. بس انا كده وصلتها تاني لاول سرعه، وهي دي اللي انا بشتغل بيها وهشتغل بيها النهارده ان شاء الله. بدوس تاني ثانيتين كده اقفله. بالنسبه للسنون بقى يا جماعه، زي ما قلت لكم هي بتيجي معاها سنين. وانت عادي بعد كده ممكن تشتري يعني لما تبطلي تستخدميهم. السن الواحد ممكن يستخدم 3-4 مرات عادي. وغيره يعني مش اكتر من كده يا ريت. وطبعا بعد كل مره لازم يتعقم كويس جدا. بطلعه كده واقعد، ده بيتفك عادي، بطلعه وافضل ارش عليه سبراي واغرقه في سبراي واسيبه كده ينزل كل اللي فيه، واعمله كده وكده. لازم يتعقم بشكل كويس جدا ما بين كل جلسه والتانيه. طيب نيجي بقى هنستخدم ايه قبل الجلسه واثناء وبعد الجلسه. قبل الجلسه بصوا مهما قلنا درمابين مؤلمة طبعا، لان سرعتها وسنونها وطريقة استخدامها اكتر ألم من الديرما رولر. فلازم بريدوكاين استخدمه قبل الجلسة. بحطه لمدة ساعة. لو تقدروا تخلصوا يعني انبوبة كاملة على وشكم ده هيكون احسن علشان ما تحسيش بالألم خالص. لما بحطه بصراحة لا الألم بيخف جدا. يعني ممكن استخدم الانبوبة مثلا على مرتين بينشف، احط تاني لحد ما تعدي الساعة واروح غسلاه كويس قبل ما ابدأ في الجلسة. ده اللي انا هحتاجه قبل الجلسة. اثناء الجلسه نفسها الدرمابين ما ينفعش ابدا تتعمل على بشره جافه، مش هتتحرك اصلا معاكي، ممكن تعورك. لازم يكون في سيرم استخدمه معاه، ده غير الديرما رولر. ايه بقى السيرمز اللي انا ممكن استخدمها معاها؟ يمكن من افضل انواع السيرمز اللي ممكن تستخدم معاه هو الهيالورونيك اسيد. الهيالورونيك اسيد بيرطب، بيسهل حركتها كمان. لو في خطوط رفيعه او تجاعيد بيملاها، بيدي نضاره للبشره. وعلى فكره هو برده من محفزات انتاج الكولاجين، مش فيتامين سي لوحده. الهيالورونيك اسيد كمان كويس جدا. يمكن من اشهر النوعين او الكامتحين يعني ان انا اوفره لكم النهارده عشان اوريه لكم هو بتاع اوز ناتشرال واليزافيكا الكوري. دول كويسين جدا. اي في اوبشنز تانية ممكن استخدمها. في مثلا خلايا جذعيه كده بتتباع في امبولات بتبقى كويسه جدا معاه. في ميزو سيرابي، انا بصراحه بستخدم ميزو سيرابي، بس الميزو سيرابي ممكن يكون غالي شويه، يعني مثلا 250 300 وانت طالع. يعني الامبول الواحد ممكن يستخدم 5 مرات بس، فده مش اوبشن. لو انتوا عايزين تجيبوه او تقدروا تجيبوه، طبعا الميزو سيرابي ليه انواع كتيره قوي واتكلمت عن الموضوع ده قبل كده، فممكن تجيبوه برده معاه. في مثلا سيرمز بتكون فيها بيبتايدز. اي سيرم محفز للكولاجين، اي سيرم مغذي للبشره اقدر استخدمه معاه. يجي في اخر حاجه خالص فيتامين سي. وانتوا يمكن ناس منكم تستغرب في الموضوع ده، انا ما بحبتش قوي استخدام سيرم فيتامين سي مع الديرمابين. الديرمابين اشد من الديرما رولر، بتعمل التهاب شويه في البشره. وفيتامين سي بيكون شديد برضه، هو كمان ممكن يسبب التهاب البشره وهي متجرحه كده.
فده ممكن يعمل مشاكل لبعض الناس. ممكن الناس اللي بشرتها حساسه يلاقي الموضوع معاهم صعب وما يبقاش متحملينه. فانا بصراحه بالنسبه لي فيتامين سي واخر اوبشن ممكن استخدمه بعد الجلسه مثلا بيومين كده او بيوم لما تكون البشره هديت. لكن اثناء الجلسه لو انت هتشتري انصحك بالهيالورونيك هيكون افضل، او سيرم بيبتايد، او خلايا جذعيه، او ميزوثيرابي، او اي سيرم محفز للبشره عادي. فيتامين سي نأجله شويه لحد ما البشره تهدى. طيب بعد الجلسه بقى، بعد ما خلصت جلستي هعمل ايه؟ لو عندك اي شيت ماسك يهدي البشره ويغذي البشره يبقى كويس جدا. شيتات ماسك مثلا يا جماعه زي ده اللي هو بتبقى بالخيار بالصبار، بيبقوا ممتازين في ترطيب البشره، وكمان المسام كده بتبقى مفتوحه فبيشربوها جدا ويغذوها جدا، فبيكون بصراحه اوبشن كويس قوي. لو مش عندك ده، في حاجه اسمها الكبسولات المضغوطه دي، ممكن برضو تحطيها في ميه ورد او حاجه تهدي البشره وتحطيها على بشرتك، برضو هتبقى كويسه قوي. وبعدها نحط في سكورت كريم، ده مضاد حيوي ومضاد للالتهاب، نحطه مرتين في اليوم لمدة 3 ايام، علشان اول حاجة اقلل الالتهاب اللي حاصل في البشرة نتيجة الديرمابين. تاني حاجة ما يكونش في اي فرصة لتكون حبوب او اي حاجة حصلت لا قدر الله، او عدوى حصلت وانا بشتغل، لا اقضي عليها وما يبقاش في اي فرصة ان في اي حبوب طلعت. ده مرتين يوميا لمدة 3 ايام. وخلي بالكم لازم تهتموا بالترطيب جدا جدا في الفتره اللي بعد جلسه الديرمابين، لان الانجريز اللي بتحصل دي نتيجه الديرمابين بتنشف البشره. انا لازم ادي البشره كل الترطيب اللي هي محتاجاه الفتره اللي بعدها، علشان اديها فرصه كمان تشتغل والكولاجين يتحفز والبشره تتعافى. اخر نقطتين حابه اتكلم فيهم، ان المقاس انا هختاره على اساس ايه. زي ما اتفقنا تحت العين ربع، ما زودش عن كده ابدا ابدا ابدا. ممكن كمان بالربع ده اعمل بيه حوالين الشفايف والشفايف كمان. يعني الشفايف بعملها مثلا بنص. يا جماعه الناس اللي بتشتكي من اسمرار الشفايف، عايزه توريد شفايف، الديرمابين ممتازه في الموضوع ده جدا، بتحفز الكولاجين، فعلا بتفرق معايا بصراحه في لون الشفايف قوي قوي قوي. للبشره انا اول مره عملت ب75، بعد كده عملت بواحد عادي. بصراحه مش ناويه ان انا اكتر عن كده غير بعد فتره كبيره شويه لما بشرتي تتعود عليها. والفرق بقى ما بين كل جلسه والتانيه يعني متوسط من 10 ايام لاسبوعين، بلاش كل اسبوع. ليه؟ علشان ادي البشره اصلا فرصه انها ترجع تاني لطبيعتها. انا بعمل فيها اصابات صغيره بحفز الكولاجين، سيبيها بقى تقدر تعمل ده، سيبيها تاخد راحتها والكولاجين اللي فيها يتحفز وترجع لطبيعتها. ممكن ياخد اسبوعين. لو هتعملي في عياده طبعا بتكون بقوه اكبر بكتير، مثلا ب1.5 او 2، ساعتها ممكن نخلي الفرق ما بين الجلستين 3 اسابيع مثلا لشهر. يلا بقى ايه، نبدا مع بعض الجلسه العمليه. كده خلاص اعتقد عرفنا كل حاجه عن الديرمابين، مش فاضل غير اننا نطبق عملي. انا دلوقتي اول حاجه غاسله وشي كويس جدا جدا، ما فيهوش اي حاجه خالص. حطيت الكريم المخدر لمده ساعه وغسلته برده كويس جدا جدا. ما ينفعش يكون في اي تنتوفه اي حاجه على بشرتك اطلاقا، لان اي حاجه ممكن تدخل في المسام، فلازم تكوني غاسله وشك كويس جدا، وايديك كمان تكوني غسلاها ومعقماها بالكحول علشان ما تنقلش اي بكتيريا لا قدر الله على الوش. واخر خطوه هعملها تاكيدا مره كمان، هرش كحول هنا على الباد دي وامسح بيها كده بشرتي في السريع، علشان اتاكد ان حتى مفيش اي بكتيريا، مفيش اي حاجه، لان اي حاجه ممكن تنتقل من خلال الديرمابين. وهنبدا مع بعض الجلسه دلوقتي. بصوا جلسه النهارده انا هستخدم فيها امبولات الميزوثيرابي، عشان بس انا عايزه اخلصها بصراحه بما اني حلتها. بعبيها كده انتوا عادي استخدموا السيرم هيالورونيك عادي لو مش عندكم امبولات. بعبيها كده في سرنجه زي كده وببتدي افضي بيها، وظابطه الجهاز على مقاس واحد زي ما قلت لكم. انا هعمل الوش على مقاس واحد، ولما اجي اعمل هنا او هنا هقلل المقاس. تمام. هنحط لازم زي ما اتفقنا، ما ينفعش اعمله على الناشف، هحط واعمل. انا يعني يا رب اقدر بقى ايه اركز قدام الشاشه واعرف اعمل كويس او قدام الكاميرا يعني.
هتلاحظوا حاجتين. اولا انا مفيش باترن معين او طريقه بعمل بيها، هي الموضوع كله بيمشي كده في شكل دواير. في ناس بتعمل بطريقه الخطوط، تروح عامله كده عامله كده، بس انا ارتحت اكتر بصراحه في موضوع حركه الدواير ده. تاني حاجه هتلاحظوا ان الموضوع ماشي بسلاسه. انا حاطه البنج دلوقتي مش حاسه فعلا باي حاجه، وبعملها عادي جدا ومش حاسه باي حاجه. وبرجع اعيد تاني على المناطق دي بالذات هنا وهنا بعد ما اخلص، لان دي اكتر المناطق بيكون فيها المشكله، اللي هي مشكله المسام الواسعه. هكمل باقي الوش وهحط كده لقطات من باقي الوش عشان تبقوا عارفين كل منطقه بعملها ازاي. هقللها بس شويه صغيرين عشان اعمل على الشفايف وحوالين البق. الانف كمان على فكره مهمه جدا، علشان طبعا المسام الواسعه اللي في الانف اللي كل ما بتوسع بتجمع رؤوس سودا وكده، فموضوع الانف ده ما ننساهوش. بصوا هعيد كده سريعا بقى على الخدود تاني، بصراحه الحته دي بحب اعيد عليها زياده شويه وارجع لكم تاني. طبعا كنت هنسى العين، بس دي مهمه جدا بصراحه، انا بحب اعملها قوي وبتفرق فعلا، بالذات لو بتستخدمي معاها حاجه للهالات او كده، فبتبقى لطيفه جدا. بعملها طبعا اهم حاجه على مقاس ربع، هظبطها على مقاس ربع مش اكتر من كده يا بنات. ها كده انا خلصت الجلسه. هنلاحظ يعني حاجه مهمه جدا، انا وشي بس محمر جدا ومفرهد، يمكن كمان الاضاءه مش موضحاه، بس هو فعلا بيحمر جدا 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 بشكل قوي، لكن مش شرط يطلع دم. ليه؟ انت في العاده بتطلعي دم زي ما اتفقنا، بتستخدم او بتوصل لدرجات عاليه، لكن انت في البيت كبدايه انا ما انصحش انك تطلعي درجات عاليه. انا اقصى حاجه وصلت لها النهارده كانت 1 في المناطق دي. هوصل لدرجات عاليه بس واحده واحده. طبعا الناس اللي بيكون عندها مسام واسعه وحفر عميقه بيبقى لازم فعلا نطلع دم عشان يوصل لطبقات الجلد ويعمل نتيجه، بس ده قدام. بلاش نبدا بده، احنا مش عارفين لسه نتعامل، لا نجرب الاول مع بشرتنا واحده واحده، ما نستعجلش على النتيجه. كل اللي انا هعمله دلوقتي، انا مش هغسل وشي طبعا عشان ما اضيعش السيرمز ولا الميزوثيرابي ولا ايا كان انتوا حاطينه، ما تغسلوش وشكم. هنحط ماسك مرطب مهدئ زي ما اتفقنا، ولو ما عندناش عادي مش مشكله، هنحط بس على طول الفيسوكورت، وهفضل اليومين الجايين استخدمه مرتين في اليوم، والترطيب بتاعك حسب الكريم المرطب اللي انت بتستخدميه، والسيرم العاديه مثلا اللي بتستخدميها بقى. لو فيتامين سي يبقى نستنى لما البشره تهدى، لو اي سيرم تاني ممكن نستخدمه عادي بكره وبعده. ومهم ما تحطيش اي ميك اب على وشك خالص لمده يومين، المسام مفتوحه وممكن اي صبغه اي لون يتحط يوصل لجوه بشرتك ويأذيها. ومهم جدا نحاول على قد تاني يوم نتجنب الخروج، ولو هنخرج يبقى لازم سان بلوك قوي ونجدده. كده الفيديو النهارده يكون خلص، يا رب يكون عجبكم واستفدتوا منه. حاولت والله على قد ما اقدر، طبعا العمايل قدام الكاميرا غير المرايه وغير ما تعملي نفسك هتبقي متمكنه اكتر، انا كنتش قادره امسك ايدي كويس، بس حقيقي من الحاجات اللي لو جربتوها فعلا هتدمنوها. انا عامله معايا نتيجه كويسه قوي من 3 جلسات، وناويه بصراحه ان انا تفضل في روتيني على طول.
فكويسه تقدروا تستخدموها. وعلى فكره عادي جدا لو انتوا اخوات مع بعض او اصحاب تقدروا تشتركوا وتجيبوها وتغيروا بس السنون. هي عادي جدا مالتيبل يوز، مفيش اي مشكله. يا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتم منه. ما تنسوش بقى اللايك والشير، واشوفكم الفيديو الجاي على خير. دمتم حلوين وفاهمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.